السلام عليكم، تحية لكل أنصار الفرق الجزائرية وخاصة أنصار مولودية وهران. ماذا بكم هذا الفيديو يتبارطاجا باش يلحق للمعني بالأمر، وهو رئيس رابطة المنحرفة رومبو الرابطة. هذا رومبو الرابطة اللي حاب ما يحشمش وحاب يولي عنتر زمانه بالهف، وهو إنسان نعرفه. اليوم غادي نعطيه آخر إنذار، نقول له مولودية وهران خط أحمر. مولودية حسب ما كانش اللي يدافع عليها، parce que كان حبيبك بابا، دروك خرج حبيبك بابا. طاهر على بالنا بلي علاش راك تغلق له، parce que ماكش عاجبك بلي مليح في الفريق. donc انت رومبو حشمنا، سكتنا، طفينا الضوء يامات ونا ما نحكوش عليك. واحد الناس ضربوا عليك العام اللي فات، قال لك والو، خفف عليه منا، ما تهضرش عليك، نسيناك شوية. دروك انت يا خربتنا في المولوديه وراك تتبلاني. انا شخصيا راك تتبلاني، ونحذرك اخر مرة بلي المولوديه ما تدخلهاش في ما تدخلش مولوديه في اللعب. مولوديه وهران فريق عريق وعميد الاندية الغربية، ماشي يجي نتايا مسير تاع لول البارح اللي بغيت تروح كعامي، انت مسير تاع لول البارح par rapport les gens تاع بكري، انت والو، تاع غير ايام دارت راك قاعد برابطه وصاي تاع انحراف وصاي. باش نحكي لك غادي نجبد لك واحد quelques صوالح، غادي نعلن الحرب عليك parce que انت ما بغيتش تحشم. الحاجة الاولى اللي نقولها لك، المولوديه على تعاقبها، هادو banderole داروه des jeunes، normal دير غرامة ماليه زعما نه او تسيسبونديهم زعما باللي انت راجل باش تهدد كاع الناس. والحاجة اللي غاضتني، اتصلوا بيا ناس البارح وقالوا لي باللي مدوار محصل فيك، باللي انا اللي ال banderole دخلته وانا اللي عطيته لهذا الشعب باش داره. وانا لو كان درته c'était فيها، بصح المشكلة انا ما درتهاش، اقسم بالله ما كان على بالي وحصلتها فيا normal، وانا والله ما على بالي كاع، ما على باليش. مع 11 ونص ولا تاع اللي بعثوها لي في الواتساب تاعي، انا اصلا ما عنديش لي فيسبوك، ما عندي كلشي، بلعوه لي كلشي، غلقوه لي ال page، ريكوبيريتها عندي يومين. دروك نتايا انا راني بعيد يا مدوار، على بالك رومبو راني بعيد، تاع راني في واحد l'aéroport بعيد، راني مديتوني شحال من قارة، راني نحوس، راني ندير غادي نديكوفري 5 ولا 6 بلدان، راني من قارة لقاره. نروح انا ندير نخسر banderole تاع طويل بالجملة ولا نخسر عليك نتايا، خسر على رومبو قليت كيما نخسر عليك تيفو على بالك والله انت مريض. انا راني لاهي لك باش نحكي لك هاد الصوالح، باش نحكي عليك انت ندير لك banderole ولا ندير لك دمية زطشيه، انا عندي وين ندير، عندي بلايص اللي ندير فيهم، بصح نتايا حبيت حصلتها فيا. المشكل انا راني داخل لك في عقلك ديك النهار réunion تاع الدل تاع مع هذوك اعضاء الدل تاع الرابطة الوطنية اللي درتوه في الشيراتون، باش ديرها في البيرو تاعك ولا بلاصة ولا تخسر 15 مليون ولا 50 مليون، خسرتها على réunion وعشيتهم وبيتهم باش دخلهم في جيبك. وعلى بالي تما في ال réunion قسما بالله واتحداك راني نكذب، في ال réunion قلت لهم باللي حرزوا رواحكم الهواري واري واري فيناك تعليل منا اللي راهي تعطوه المعلومات ومنا وراه يكتب علينا واللي نكونوا يد واحدة. علاش جبدني انا في la réunion؟ علاش جبدني لهاد الهضرة اللي داخلك في عقلك لهاد الدرجة يا رومبو؟ انا الشيطان يا رومبو الرابطة، انت قلايلي قعد قلايلي. دوك انت بغينا نخربوا لك، غادي نجبد لك خرايبك. دوك نروح لك القضية باللي المولوديه ما تدورش بها، attention معليش، المولوديه غادي تلعب huis clos وتربح ماتش ان شاء الله، تربحه huis clos وانت قعد قعد قعد. المولوديه غادي تولي الايام تاعها ان شاء الله باذن الله، parce que خطاوها الناس الفاسدين اللي كنت انت تدعمهم، كنت باغي مولوديه تقعد غير في الفساد وتلعب على البقاء. الحمد لله اللي مولوديه خرجت، راهي تلعب bon football في هذا العام، ان شاء الله نتمنوا لها تزيد في المستوى تاعها. دروك انت تحكي على المولوديه، صح المولوديه انت تكرهها اصلا تكرهها، ودروك انت تحكي عليا انا، نروح لك نعطيك حاجة بلي انا نعرف كاع خرايبك، بصح كنت ساكت مانيش لاهي لك. دروك انا راني في واحد القارة، راني في l'Asie، جبد لي نجبد على مدوار، شنو لي نجبد على رومبو. ايوا زعما تستفزونا من تعاقبوا المولوديه، المولوديه حيطك قصير وكان دارتها des grands ما ديروا لهم والو، تاع مولوديه حيطك قصير، مولوديه حيطك قصير ياه شي مشكل خويا. هذه هي. دوك انا نجيك من الاخر يا رومبو، دروك انت la dernière réunion اللي درتها في الشيراتون من هددت الاعضاء الرابطة، نعطيك sujet اللي انا على بالي به مسعودا هذاك. لقد خيب الظن. ونقول لك مسعودان علاش حط السلاح. مسعودان هددته، قلت له باللي نجبدك مع الدولة، باللي نتايا اللي راك تنوض في الحراك في برج بوعريريج. قالتها له باللي نحرقك مع l'armée، مع الافلان، مع هذيك، مع الجيش. ومسعودان خاف على روحه وخاف على الخدمة تاعه والمشاريع تاعه، طفى الضوء. زعما هددته بالافلان وبهذه الامور. لو كنت تهدد فيه بهذه الامور، انت راك تهدد فيه بهذه الامور، زعما لقيت مسعودان داندو دار حيحايه كلشي. لقيت هذوك اعضاء الرابطة اللي هما كانوا يحاوسوا ينقلبوا عليك، وجيت نتايا درت خبولات و récupérيت la ligue. و la ligue ماهيش دايمت لك، والله ما راهي دايمت لك، عن قريب ان شاء الله تروح، فهمت؟ ودروك انت باين نحكي لك، انت ماك تقول بلي الرابطة الوطنية راك تخدم bénévole، تخدم bénévole، déranger روحك المعايير، نزلك في البيدرون، انت normal تخدم bénévole متطوع. من متطوع علاش راك تبات في Club des Pins 15 مليون، الرابطة تخلص عليك 15 مليون، 15 مليون خويا تخلص عليك 15 مليون في Club des Pins مع العصابة ومع بقايا العصابة اللي راك تبات معاهم في Club des Pins، parce que prestige بات في Club des Pins. هيا احكي لي هذه واش معناها نتايا في Club des Pins 15 مليون الرابطة تخلصها عليك، واللي نولي تباسيهم في الاخر في الشيراتون في Alger، normal تبات كلشي على الرابطة وتاكل فيها وتطلق روحك. هادو ما كاش اللي يحاسبك عليهم، parce que نتايا ياه يجي نهارك، parce que انت افلان، انت اللي تصور معايا تدخل الحبس. كنت شيات numéro 1 تاع العهده الخامسة، كنت تاع ولد عباس، ولد عباس راه في الحراش. نهار اللي جميعي ربح الافلان، رحت انت الاول باركت له بلي انا عندي pouvoir، وجميعي وين راه؟ في الحراش، ياه في الحبس دروك. انت ما تلحقاش ولا كيفاه؟ تلحقها باذن الله. دوك يطردقوا les affaires، دوك انت غادي نجبد لك خرايبك، دوك انت وصلتني غادي نجبد لك خرايبك، غادي نروح لك دروك كي كنت تبيع les matchs، كي كنت les arbitres اللي كنتي معاهم بال numéro téléphone، وين كنت تمد دراهم في station d'essence تاع مستغاليم، في الفيلم تاع وتسلي، في الفيلم تاع شلوف، مع من ال courtage، شكون les managers، شكون هذوك les vulgaires اللي يخدموا معاك يجيبوا لك les matchs. كي كنت تخرج نجبد لك كاع خراوي تاعك، نجبد لك les arbitres تاعك كيسموهم اللي تخدم بهم ويعطوك حقك وتعاونهم، نعرف نجبد لك كاع خرايبك دروك. حبيتني نخرب فيك عندي قصة، انا ما عندك ما تكذب علي، انا ما عندي ماني manager، ما نبيع جواره، ما ندير، ما عندي مولوديه. انا جاب انا اصل مولوديه وهران، ما ندخل ستاد، ما نحوس عليهم، ما عندي حتى علاقة. واقسم بالله هذا الفيديو اللي نديره درته بارادتي، ما كان حتى واحد عيط لي ولا حاجة، وما على باليش نقول لهم بلي هو اللي دار ال banderole. شوف اسيدي، انا درت ال banderole، انا ما ندخلش روحي في المناصرين تاع مولوديه وهران، بصح لو كان درتها c'est une fierté، بصح انا ما درتهاش وتبليتني بلي هو اللي دارها. وتروح تقول لهم بلي هو اللي راه صاحب فلان ولا صاحب فلان، هذاك فلان اللي تهضر عليه انا خاطيني وخاطيه، هذاك فلان اللي تحكي عليه انا خاطيني وخاطيك. انت اللي تضرب تضرب تروح عند زطشي تشيت له، وتروح عند الاخر سيدك تقول له لا انت حبيبي منا ومنا ومنا، تضرب double face وتبكي. انا نهار الضربة تاع la finale تاع دبي تاع ابو ظبي، من وقع ديك الخابوات ومنا من طرطق قاسي سعيد والجماعة بلي ما غاديش كانوا invités، حصلوها فيك انت. ومنا من عيطوا لي قلت لهم انا ما قالها ليش رومبو، اقسم بالله ما قالها لي رومبو. وانا رومبو اصلا انت تبكي تسف les SMS في الواتساب منا كي المدامه، من بعد انت تدور منا على الرجال. انا هذاك اللي راك تحكي عليه انا خاطيني وخاطيه، انا اصلا ماني سامع به، هو اصلا ما سامع بيا، وانا ما كانش اللي يقيدني. اقسم بالله انا ما عندي، شوف انا في الفساد ما عندي صاحب، والله ما عندي صاحب، ما نسمع بتا واحد. كيما هجت على راه وهجت هاج على الزطشي، ونهيج عليك انت، ونهيج على اي فساد. كاين اي فساد في الكره الجزائرية ولا الرياضة الجزائرية راني هنا نهضرها اليوم وغدوه، فهمت يا رومبو؟ ما نزيدش لك بزاف. رحت لك ال sujet تاع مسعودان باللي هدته باللي هو اللي راه يخدم في الحراك، خوفته عليها حط السلاح. و l'auto تاع الرابطة الناس كاع على بالها بلي ولد عندك ربع الوطن قارين، وانت عاطي l'auto لل famille تلعبوا بها تاع الرابطة parce que سقى الدولة. ونزيد نقولها لك carrément exactement، زعما نقولها لك direct باللي نتايا خاطر عندك حاجة. خاطر كان في Alger في restaurant خرجت عجباتك l'auto، ما نقولكش la marque، ما نقولك اودي، ما نقولك بيا نسيت، عجباتك l'auto مناش سي جبت له 300 مليون شيك تاع لايسو تاع شلف. خلصت بالدراهم جمعية الشلف، خلصت اللوطو، خلصت ال courtier تاع 300 مليون شاك باسم شلف. شلف هي شرات لك اللوطو. يا ودي ما نزيد نجبد لك. شوف والله العظيم يا رومبو عندي شحال من dossier، دروك غادي ندير لك حبه حبه. دوك كاع وين كنت تجمع، وين كنت تحكي، وين كنت تجمع الشيشة، وين كنت تشيش، كاع نجبد، كاع نجبد لك كاع. دوك انا ما حكمتلكش في الدنيا العام اللي فات في البيني، نعيط لك كبرت بيا، قلت روح نتعشى ونهضروا منا، قلت انا خاطيني هاد الامور باش نروح نتعشى معاك وتصورني ستاك ستاك تو حداد. هي هذه اللي ما نديرهاش. من بعد انا نولي بلي كنت نتحدثكم، انا ما تحدثت حتى لواحد، فهمت؟ نزيد نحذرك لاخر مرة، مولودية وهران خط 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 احمر يا رومبو. ونزيد نقولها لك، انا مولوديه ندير عليها n'importe qui، اقسم بالله ما غادي ندير معاك هدنة على جال المولوديه. زيد تخرب في المولوديه والله نقول لك حاجة، لاقي على روحك. طيب السلام عليكم خوتي، تحية مولوديه وهران، تحية كل الرياضة الجزائرية، ان شاء الله الامور تكون مليحة. 1 2 3 viva l'Algérie. والله يسقم بلادنا، والله يقينا من بقايا العصابة، الله يقينا منهم بقايا العصابة. السلام عليكم.